السلام عليكم الحباب الزينة، ميماتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وقت اللي تدخلكم هذا la vidéo. كيفاش راكم الحبيبات الغاليات الميمات؟ كي عشيتوا؟ المهم اليوم راح نبداها لكم يا اختي من الدخلة كاع، ما نطولش. يلا حبيبتي، اميمتي، اختي، كاع اللي راكي تشوفي فيا وجا هذا الفيديو في طريقك، يلا حبيبتي قبل ما تكملي الفيديو ديري لي تشوفي هذاك ال j'aime. روحي تشوفي هذاك ال j'aime اللي تشوفي فيه كيما راني نشوف فيه انايا، هذاك دوك اليد اللي راهي طالعه تشوفي فيها هذيك حبيبتي، الدور كي تشوف على هذاك ال j'aime يا خيتي، و partager لي هذا la vidéo مع كامل حباباتك وصحاباتك اللي تعرفيهم. واللي اول مرة راكي تشوفي في قناتي نقول لك خيتي اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس هكا باش يوصلك كل فيديو نحطه ان شاء الله بربي. نرحب بكم كامل خياتي وحده بوحده، والمشتركات الوفيات نقول لكم خياتي نتوما العمر والكبده. هنا خيتي نط صباح، واش نقول لكم، ماشي صباح صباح، كانت 9 9:30 هكاك، ما نجش صباح بكري، كنت غاسله ما يعني الحالة نقية مسيقه في الليل. ايا ندور واش راح ندير مع القهوة لوليداتي، ما لقيتش، ما كنتش صانعه كاش حاجة. ومن بعد نشوف رحت جبت هذاك الخبز اللي عندي، جبت حبيبه تاع البيض، نص كاس تاع الحليب، ودرت لهم l'arôme تاع القارص ولا la vanille. مالف ندير la vanille يعطيني بنه شابه، كي ما كانش la vanille درت غير l'arôme تاع القارص. خيتي قلت ندير غير هذو نسقهوا بهم خير من ما كاش. يا حسراه على ايام زمان، هذو كيما يقول لك بكري كنا نديرو بهم، كنا يوميا تقريبا نديروهم ويجوا بنان ويجوا ما شاء الله. كما راكم تشوفوا فيهم بديت نقلي فيهم كامل. هنا الخبز بلا ما ترميه، علاه الواحد وكشفتوا الخبز اللي راه يترامى اللي راه يترامى برا، الواحد نستفادوا من ذاك نصنعوا به la chapelure، منين ذاك نقلوه كيما هكا لوليداتنا، من ذاك نديروا به سفيريه، كل مرة واش نخدموا به حاجة. راهم déjà الخبز غير الخبز اليابس ولا اللي يكون زعما بايت ولا نخدموا به العجب، غير اللي يبغي يبذر ويبغي يرميه هذا ما كان. المهم انا هنا كيما راكم تشوفوا نقلي فيهم جو ما شاء الله. ومن بعد رحت كيما يكون عندك تا حاجة ولا ما تصيبي ما ديري لوليداتك غير الخبز هكا الوحدة تقليه وهي نحات كيما يقول لك غبينه على روحها، القهوة العشية قهوة الصباح. المهم كيما راكم تشوفوا انا كملت هنايا، بديت نديرلو في شوية تاع السكر، والله غير يجيبني انا نبغيه نموت عليه، surtout في الشتاء. انا في الشتاء كي تكون الحالة باردة تقريبا نديرو بزاف بزاف، غير في الصيف كيما يقول لك مين تكون سخانه انا منين ذاك ننساه، بصح زعما على الاغلب نديرو مانيش ما ننساهش كامل. المهم هنايا وطيبت قهوة كحلة كيما شفتوها الله الله باش نقعد بها راسي، وكليت انا وليداتي والحمد لله. ها خيتي هنايا نط قلت لكم قاعدة ندور على صوالحي نخمم واش ندير الفطور منا. ومن بعد عيط، شوفوا كيفاش جا خياتي، شوفوا جا ما شاء الله، والله تحس به كاطو، بالك خير من الكاطو كاع. ايا ونكملكم زعما اليوم بغيت نخرج كي نسا، بغيت نروح للبحر خيتي، عييت ما كرهت من ذيك الدار، وذوك المواعين كرهوا مني، التسياق كره مني، الكسوة كرهت مني، كل يوم يقول لي حواجه وانت ما تخرجيش، وكيف كاع نسا خرجت وراحت للبحر وراهي تحوس، غير انت اللي ما خرجتيش، ماشي غير انا، كاين بزاف خيتي كيما انايا. المهم ومن بعد ها قلت لهم اليوم انايا ثاني نولي كيما نسا يا اختي، عليها غير نسا خير مني ولا كيفاه، هما يروحوا للبحر ويحوسوا وانا ما نروحش خيتي. اليوم العاهد غير للبحر. المهم انا كان ولادي نزعق معاكم خياتي، غير راني غير نتمسخر برك، كان وليداتي شحال مرة يقولوا لباباهم ادينا للبحر. ومن بعد هذاك اليوم الله غالب يا حليل الوقت اللي رانا فيه كلش راهو غالي، surtout الانسان اللي ما عندوش طوموبيل تخميلها باش تخرجي خرجه تخميلها، الا تكري طوموبيل و l'essence وبزاف بزاف امورات كما يقول لك يا حليل. الوحدة ما تتقلق ما يغيظها الحال، ما تعشي مقنطه روحها مقنطه الراجل تاعها، الوحدة تمشي على حساب جيب راجلها، تمشي على حساب الظروف تاع راجلها. دوك تشوف نكملكم اسكتوا تشوفيا ولا سمعوني تشوف سمعوا. هنا يا خيتي من عيط لي جوية 12 ولا قال لي العشية ان شاء الله نروحوا البحر. انا ما نبغيش هذاك البحر تاع الصباح، و même الزوج ما نبغوش نروحوا الصباح، كي نروحوا مع العشية. ها بنيه وليت نجري، دخلت هذيك الكوزينة رحت نجري هنا نطيب في هذاك الخبز تاع الساندويتشات، جا ما شاء الله. قلت لها زعما نشريه، قلت لها عليها عليا نروح نشري نستا خبزات ومن بعد لا قادر ما يكفوش. وانا الحق والله ما نبغي تاع برا، نبغي نخدم حاجتي بيديا، ما نبغيش des fois même يكون زعما عندي وما نبغيش نشري حاجة برا، نبغي نخدمها حاجة نقية الله الله كما يقول لك بيدياتي. ونفرح بها روحي وليداتي حاجة نقية. درت هذاك الخبز كما راكم تشوفوا فيه 2 دقائق، ماشي كاع حاجة صعيبه. رونت العجينة بالخف، خليتها ريحه 10 دقائق، بيستهم وبديت نحل ونطيب فيهم. كما راكم تشوفوا يجي ما شاء الله، تبغي تغمسي به، تبغي تاكليه. الناس اللي دايرين الريجيم ما يبغوش اللبابه، تبغي ديري فيها كاساندويتشات خفاف لوليداتك في هذا الصيف ولا في اي وقت. انا الحق ربي هذو ما يخطونيش، دائما ندير منهم quantité، ندير في congélateur وكي نستحق نجبد منهم. شوفوا كيفاش جا طري، جا ما شاء الله. كنت نطبخ فيه واحد الحبيبات تاع البيض ثانيك. المهم درت حوايجي كاع في الدار، دوك تشوفوا درت macédoine تاع الروز وكامل، بطاطا، زروديه، كلشي مخلط. هذا الساندويتشات عمرتهم ثاني غير بحاجة خفيفه، ماشي كاع حاجة تدي زعما مكلفه. كما راكم تشوفوا خياتي، شوفوا كيفاش جا ما شاء الله. ورونت بيد ما هما كنت رونتهم، رونت عجينه واحدة اخرى تاع les beignets، راكم تشوفوا فيها اختي. او لازم تكوني شاطرة وطيري مع الطيور، او تحوسي غير على الواجد، او تاكليه وتقولوا خرجني وديني ومنا، ومن بعد تروحي تضربي كرع على كرع. خلينا الوحدة منين ذاك صح تبغي تشري حاجة برا، ومنين ذاك لا لا، اغلب الاحيان الوحدة تدي حاجة نقية من دارها. انا كي نصيبها كيما يقولك في طاقتي نبغي ندي حاجتي هكا معايا، ومنين ذاك خطره في الزمان، ماشي دايما ندي معايا، en même temps نزيد نشري حاجة من برا. يا خيتي رون ديك العجينة تاع les beignets سخانه، ما تدي لك لا وقت لا والو، 10 دقائق ويا خمرت. كيما راكم تشوفوا هنايا نص خبزتهم هكاك، والعجينه اللي فضلت لي قلت انا ندي غير واش خاصني برك، ما نطيبش العجينة كامل. هذا العجينة لويه كيما راكم تشوفوا لميتها ودرتها في sachet، راح نحطها في ال congélateur. النهار اللي نستحقها، يكون ما عنديش الوقت ولا باغية ندير حاجة لوليداتي ولا مانيش قادره، نروح نجبدها من ال congélateur، تدي congela يا ربي ساعه، ومن بعد نحلها ونبدا نطيب فيها. شوفوا هنا les beignets فاني بعد لي خمروا 10 دقائق. المهم les beignets كامل وهذوك الخبز تاع les sandwichs ما ديريش كامل الوقت. وهنا ما قلت للزوجه، ما قلتلوش كامل بلي راني نوجد ولا راح ندير، عن بالو راح نشرو زعما من برا. شوفوا كيفاش جاو منفخين وفارغين وخفاف. واش نقول لكم، déjà راني حاطتهم خياتي، راني دايرتهم لكم في فيديو من قبل، ما فيهم حتى حاجة اللي تكلفك، غير بالماء، ما كان لا حليب لا مارغرين لا والو، مغرف ونص تاع الزيت وشوية تاع الفارينه وحبه بيض وانتي درتيهم ما شاء الله، خفاف خفاف ريشه. وهذاك الخبز خياتي كما راكم تشوفوا، المهم خليكم تشوفوا حاجة سهلة ماهله، ماشي حاجة صعيبة اللي نقعد نهضر لكم عليها ونقول لكم اللي راكي مفوكره وراكي قلبك غامك وما خرجتيش، ما تقلقي روحك ما والو. surtout قلت لكم الوقت اللي رانا فيه، يا حليل الازواج، يا حليلهم، يخمم على كل شيء، خاصة الناس اللي تصيبيه كاري، اللي يخمم على الكرا، على l'électricité، على الماء، على المصروف الدراري. المهم بزاف حاجات، حتى اللي ما يكونش كاري مع الشرا وغالي، واللي يكون خدمته قليله ولا شهريته قليله، الله المستعان. ما تقلقش كامل روحك ولا تقعدي تقنطي في روحك وعلاه ما ديتنيش والناس خرجت والناس ما خرجتش. امشي على حساب جيب راجلك، امشي على حساب راجلك واش عنده، على حساب الظروف تاعو. كي يكون عنده يا اخي ما يبخلكش، كي ما يكونش عنده الله غالب. وخلينا من الازواج هذوك البخاله، هذاك اللي عنده وباخل روحه وباخل مرته، هذاك حاله خاصه، هذاك نقولوا ربي يهديك وخلاص، وادعي له، كثري له الدعاء في صلاتك حتى اللي ربي يهديه وخلاص. والزوج اللي كما قلت لكم شهريته قليله ولا مصروف مدخوله قليل، الوحدة تمشي على حساب ظروفها، على حساب راجلها كيفاش. ضروك ما تعانديش هذيك خرجت وذيك وانا ما خرجت، وهي راحت للبحر وهي راهي كل يوم تحوس وانا ما خرجت وانا ما رحتش، ملي جا الصيف وانا مدفونة. لا لا، كل وحده يا اختي على حسابها. كاع ملي هنايا كنت نطيب في لاتاي ثاني، قلت لازم ندي كل شيء. الوحدة كاع ملي جا الصيف وحنا لداخل، كيما قلت لكم الدار كرهت منا، ماشي حتى حنا كرهنا، هي كرهت منا، بصح معليش الحمد لله، كون غير الصحه، الصحة ولهنا اهم حاجة في هذه الدنيا، ما كاش كيما الصحه. والانسان يدير الحاجة اللي ترضي ربي سبحانه، ماشي عند الناس ويبقى يخرب في دارو على جال الناس. شوفوا هنايا وجدت هذوك les beignets اختي، واش نقول لك، هاو كيما قلت لكم حسيبنا كي نروح قلت ديت مرا وغليت البيض ودرت هذيك ال macédoine، ما درت لهاش غير المايونيز، قلت حتى نولي حتى نوصل البحر وندير لها كي نبغوا ناكلوها. هذوك les sandwichs شفتو كيفاش درت لهم حاجة خفيفه، غير بطاطا بصل وطوماطيش وشوية فرماج ومايونيز، وعمرتهم لوليداتي. ترموسه تاع لاتاي ثانيك الله الله، وديت كل شيء. ايام بعد كي جا الزوج قال لي صاي راكم واجدين، رحنا بالك جوية 5، هو جا مع 4 هكا، قلت له ايه خلاص. ومن بعد شاف هذو قال لي درتي كاع من هذو يا، قلت له لا عندك شك فيا يا، قلت له، قال لي والله راكي طيري ها، قلت له ها كيف رانا نزعقول يا حاو. هيا خيتي وجدت كامل هذوك، درت خملتهم كامل في les porte-manger، وديتهم في وجدتهم كامل في sac. وهنايا رحنا، وبعد اللي وصلنا البحر انا قعدت مع surtout انا قليل قليل وين ندخل البحر، نبغي ندخل له في الليل. هنايا ما بغيتش ندخل، كنت شاده بنتي، راكم عارفين من بنتي اول مرة déjà هنا بنتي الصغيرة اول مرة تروح البحر، وكنت قاعدة مع الزوج وليداتي. شوفوا هنا شكون اللي وليدها، انا خايتكم يعوم وانا وليدي يدير طابور يقعد عند الشط حواجه وشوفوا وكيخاف ما يبغيش يدخل البحر بزاف. المهم هنايا نحينا على خاطرنا شوية ونحاو وليداتي ثانيك على خاطرهم، قعدنا يا ربي سويعات هكا وجينا في الليل. المهم الحمد لله وكون غير الصحة والستر وهذا ما كان. خياتي هذه la vidéo تاعي، خرجتكم معايا شوية باش نحو الغمة غير شوية ماشي بزاف. ربي يحفظكم وربي يجازيكم، الى فيديو اخر ان شاء الله تعالى.